اهلا، عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل، كريم مختار معكم. ان شاء الله الساعة اولا عامكم مبروك، العام الجديد هذا 2024. نشكر الاصدقاء والصديقات اللي تواصلوا معايا يعني عام 2023 في النص الاخراني بتاع العام خاصة، وسألوني على يعني على الغياب نتاعي. الغياب نتاعي ما كانش يعني كان بحكم ظروف تاع خدمة وتاع، وبعدت على الفيسبوك وعلى الحكايات هذوكم كل، خاطر للأسف الشديد يعني ولات يعني برشا حاجات مزعجة ومقلقة برشا، وحتى الشأن العام تاعنا في تونس يعني مانيش راه في حاجات باهية بالكل، وفضلت خيرت كوني نبعد ونركز على الخدمة متاعي، وخدمت يعني حاجات جديدة منهم الكتاب هذايا Did Hannibal Have a Collar، وكتب اخرين قاعد نخدم عليهم، و bande dessinée، وبرشا حكايات من النوع هذاك. donc بعدت على الفيسبوك ولكني ما بعدتش على قرطاج وعلى القضية نتاعنا، وقعدت نخدم في القضية هذه بالعكس اكثر من اللي كوني نكتب فقط على الفيسبوك ولا منشورات ونتفاعل مع يعني مع الافراد. باهي، نشكركم مرة اخرى على التواصل وعلى يعني على السؤال على صحتي وعلى الغياب هذا. باهي. اليوم حبيت نحكي شوية زاد على الموضوع الفيلم هذا نتاع نتفليكس. قالوا لي زاد شبيك ما حكيتش عليه؟ ما نحكيش، باش نحكي بربي ما عندي يعني بالحق ما عندي ما نحكي. يعني الكلام هذا حكيناه، نحكي فيه عندي اكثر من 12 سنة. اليوم عندي اكثر من 12 سنة وانا نحكي في الكلام هذا، ومش نحكي بركة، نحكي ونتواصل. تواصلت يعني مع الوزارات، وتواصلت مع يعني الجهات المسؤولة في البلاد نتاعنا، وقلت لهم باش يتحركوا، وحكينا وحكيت حكيت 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 12 سنة اليوم نحكي، ما فما حد شيء. حديثك يا هذا تقول عليا نحكي مع حيط، يعني que ce soit، ويا ليتو نحكي مع حيط. يعني ساعات يعني حتى الجماعة ساعات يجيو يسخروا منا ويتهكموا علينا، فهمتني؟ وش بيكم انتم مهبله نتاع كرتاج، وش بيكم انتم كل شيء ترجعوا في كرتاج. يا خويا احنا مهبله نتاع كرتاج، احنا كل شيء يحبوا نرجعوا كرتاج، وخاطر كل شيء كان كرتاج، فهمت؟ وهذايا يعني مش بالعاطفه، مانيش قاعد نحكي بالعاطفه، malgré اللي فما bien sûr عاطفة بحكم النغير على قرطاج، ولكن هذا مش بالعاطفه فقط، هذايا يستند على حقائق علمية وعلى تفكير وعلى يعني سنوات وسنوات وسنوات من البحث، و يعني الاعتماد مش كان على المصادر الإغريقية والرومانية، فهو مصادر أخرى اليوم أكثر يعني مصداقية. اليوم احنا عام 2024، يعني علاش قاعدين لاصقين في هيرودوت ولاصقين في ليفي ولاصقين في بوليب وجماعة هذوما اللي كتبونا على تاريخ قرطاج، وهما ما يعرفوا حتى شيء على قرطاج اصلا، عمرهم ما حطوا ساقهم في قرطاج، وعمرهم ما حكاوا اللغة نتاع القرطاجيين، وما فاهمين منها حتى شيء، وسمحوا لرواحهم بعد ما طاحت قرطاج باش كتبوا لنا التاريخ نتاع جدودنا. واليوم ناس في الدولة التونسية وفي المؤسسات التونسية المعنية بالامور هذية ما لم يحركوا ساكنا، ما تحركوش. اللي حكاه لهم الاغريق والرومان في الفترات هذيك القديمة قعدوا ينقلوا فيه bêtement، وناس تاخذ في des doctorats وجاية تنظر علينا دكتوراه زعما في التاريخ، وجايين ينظروا علينا اليوم ويحكيوا لنا، وهما en fait ما همش des historiens، هما مجرد ناسخين وناقلين، والا في افضل الاحوال هما مترجمين. يعني يهز الكلام اللي قالوا بوليب ولوفي كتبوا باللاتينيه ولا بالاغريقيه واحد، وبعد ترجموه لهم الفرنسيس واحد، وهما اليوم المؤرخين entre guillemets المؤرخين نتاعنا الكبار في البلاد يعملوا copier-coller، يلصقوا الكلام هذاك. قرطاج قالوا لنا 814 ولا 816 قبل الميلاد ولا 950 قبل الميلاد، ولا اللي هي اللي قالوه لنا نقلوه احنا نحطوه نكتبوه للشعب هذا التونسي البسيط المسكين، اللي هو الشعب هذاك مش فاهم شيء من التاريخ نتاعو، واحنا هاكا نغموه بشوية كلام كبير كي عربية فصحى ولا français، فهمتني؟ نغموه نعملوا له l'intimidation هذيك، يعني نحكيو معاه من الفوق زعما كلام كبير ودرا شنو، وكتاب يبدا هكا مبرقش ومزين ودرا شنو، وكاتب عليه الدكتور فلان الفلاني، وصدق الله العظيم الشعب يصدق هكاك. هذوكم جدودنا كانوا يصدقوا هكاك، جدودنا كانوا اميين، كانوا ناس بسطاء على الاخر يصدقوا. اليوم الشعب التونسي هذايا فيه يعني نسبه كبيرة منه اللي هاجرت البلاد، خرجت من الحكة هذيك من الصندوق هذاك، وعينيها تحلت لبرا، فهمتني؟ مش الكل bien sûr، ولكن فما فئة كبيرة، فما فئة لاباس بها. الفئة هذه اليوم لازم تلم بعضها، لازم تتلم الناس هذه الكل باش تدافع على التاريخ. المسروق هذايا وعلى هوية الدولة المسروقه اللي لليوم مازالوا محتلين. لليوم مازلنا محتلين. اليوم فما اكثر، قداش يمكن تقريبا 2 ملايين تونسي ولا اكثر عايشين برا، هاجوا من البلاد، واللي عايشين داخل في البلاد فادين من البلاد، فادين من الوضع، من الاقتصاد، من الوضع الثقافي، من كل شيء، فهمتني؟ اللي قاعدين في البلاد يمكن 70% منهم يحبوا يهجوا منها. علاش هذا الكل؟ خاطر بلادنا خايبه؟ لا، ماشي بلادنا ماهيش خايبه، ولكن هذايا على خاطر ما فماش structure، ما فماش دوله، ما فماش حاجة يتركزوا عليها، ما فماش هوية نتاع دولة صحيحه، ما فماش واعز وطني. هذا الكل ما فماش، ما تخلقش، ما فماش. بورقيبة حاول، وقت اللي جاء بورقيبة يعني في الفترة هذيك حاول يخلق الهوية هذيك، نجح الى درجه معينه، ولكن للاسف الشديد ما apparemment معناها ما فماش ناس اللي دزت السفينة القدام باش تقدم اكثر، فهمني؟ وطحنا، وبعد طحنا كما نعرفوا في اللي صار في التاريخ تاع بلادنا المعاصر الكل. donc البلاد ما للاسف الشديد ما عبارة على un adolescent، يعني مراهق اللي حياته brouillon وماهوش فاهم روحه. لليوم مازال ماهوش فاهم روحه شكون. شطرو يلصق في روحه l'Europe، الشطر الاخر يلصق في روحه بالسيف للامة العربيه، اللي هي بالمناسبة ما فما حتى وجود، ما عندها حتى وجود يعني تاريخي ولا قانوني الحاجة هذه اللي يسمي فيها امه عربيه. ما نعرفش انا شنو يقصدوا بها بالضبط. اذا كان نحكيو على لغة عربيه، مرحبا، على راس والعين، عندنا اللغة العربيه، نحبوها ونتكلموها وكل شيء، ولكن هي زاد ماهيش اللغة نتاع مماتي ومماتك وجدي وجدك، فهمتني؟ ماهيش اللغة هذيك، ما يحكيوش العربية الفصحى. اللغة العربية يعني نحبوها كلغة على راس والعين، واخواتنا في المشرق زاد كيف كيف، ما عندنا حتى مشكلة معاهم، ولكن جيت لصق لي بالسيف هويه، تقول لي انت تابع الامة العربيه، واللي قبل هذاك الكل تفسخوا لي وقت. اخويا نقول لك غلط، غلط على الاخر، وغير معقول وغير منطقي الشيء اللي تعمل فيه هذا، خاطر احنا التاريخ نتاعنا يرجع لالاف السنين، ماهوش تاريخ مربوط بالعربية اللي هي لغة تعملت يعني تعملت بعد الاسلام. اللغة العربية ولت مكتوبة ومقننه، فهمتني؟ ما نجموش احنا نقزموا في رواحنا بالسيف يعني، فهمت؟ تاريخنا قديم برشا، واللغة القرطاجيه جت قبل اللغة العربيه، واللغة العربية خذت من اللغة القرطاجيه الكنعانيه، مش العكس. على كل حال، هذا موضوع حكيت فيه قبل برشا، اليوم ما نحبش نقعد يعني نعاود في نفس الموضوع. مسالة اللغة حكينا فيها برشا وكتبنا عليها برشا. الفيلم هذايا نتاع حنبعل، هانيبال، نتاع اسمه دينزل واشنطن هذايا، احنا عملنا فيلم، انا يعني j'ai investi وفي وقت وفلوس كل شيء، وعملنا حتى شركة هنا في امريكا في هوليوود. خدمنا فيلم، الفيلم هذايا بعثنا السيناريو نتاعو للجهات المسؤولة وما فما حتى réaction، ما فما حتى شيء، حتى réaction، aucune réaction. لا تحركوا، لا بعثونا، لا رجعونا، لا قالوا لنا يعطيكم الصحة، اما ما نجموش نصوروه الفيلم هذا، ولا ما ناش مهتمين. لا، ما حد شيء، ما فما حد شيء، ما جاوبوناش بالكل. معناها فيلم قعدنا عامين نخدموا فيه، بدينا في ال casting، بعد وقف على à cause du اسمه الكوفيد، فهمتني؟ وطلبنا الجهات المسؤوله، مش على خاطر نحبوهم يعاونونا بالفلوس ولا ما حاشناش لا بفلوسهم ولا بحد شيء، حاشتنا ب juste validation. هذه علاش بعثنا لهم ال communication هذيك اللي بعثناها لهم. بعثنا لهم ال communication باش نقولوا لهم حاجتنا juste معناها تحكيوا معنا، ترجعونا، باش توريوا اللي فما اهتمام من الدولة التونسية باش نعملوا فيلم international، à l'échelle internationale، فيلم كبير على كرتاج، مش على حنبعل، على كرتاج الكل كحضاره، فهمت؟ باش ال validation هذيك اللي تجينا من الجهات يعني الرسمية في البلاد، نجموا احنا نعملوا les négociations، نيغوسيو معناها مع الممثلين الكبار كيما سلمى الحايك ولا كيما غيرهم. فما برشا عباد كانوا في ال liste نتاعنا، فهمتني؟ اللي خدمنا عليها ولقينا العلاقات هنا في هوليوود باش نكلموهم الناس هذوما الكل، ولكن باش نهزوا لهم يعني ال validation هذيك من الجهات الرسمية باش يطيحونا في السوم، باش نعملوا، فهمتني، négociation معاهم، باش نقول لهم راهو الفيلم هذا يعني عنده صبغه، يعني الحكومة التونسية الكل، البلاد كلها كدولة كجهه رسمية هي متبنيته كل شيء، باش هما يعملوا لنا سوم، يطيحونا في السوم. هذا الكل طاح في الماء. الخدمة خدمناها اكثر من عامين تقريب، الكل تحت في الماء. وانا ما نكذبش عليكم، يعني ايست منهم، ايست منهم. اللي تبعث له حاجة تقول له اجا نتحركوا، ما يتحركش، يقعد يتفرج فيك. وهكا، سامحوني في كلمه، مبهم ويقعد، ويا اما يسكت يا اما يمشي يقعد يحكي في ظهرك، ولا انت يرى فيك مشبوه. شبيك ماكش normal انت كريم؟ شبيك تحكي ياسر على كرتاج؟ شبيك تتحرك ياسر في ال contexte هذايا؟ ريض، ارقد ارقد. نحبوك ترقد كيما مرقدين اغلبية الشعب والاقتصاد نتاع البلاد، وكل شيء راقد، كل شيء راقد في البلاد هذيك، كل شيء راقد. نحبوك انت ترقد زاد. شبيك تتكلم؟ شكون تحسب روحك انت؟ شبيك طاير؟ وين تحسب روحك؟ ريض. بتحب تعمل فيلم على كرتاج؟ فاش قام تعمل فيلم على كرتاج؟ اليوم كي عملوا هذوما، خذاو لنا الشخصية نتاعنا التاريخيه. انا ما عندي ما نحكي بصراحه. خذاو لنا شخصية تاريخيه، يحبوا يردوه noir، يحبوا يردوه asiatique، يحبوا يردوه اللي يردوه يردوه، امورهم هما بفلوسهم. هما ناس يحبوا يخدموا على رواحهم، واحنا ناس راقدين، احنا ناس زعام كان في بعضنا، زعام كان في بعضنا. اليوم الوضع، الشأن العام في تونس، يعني نهار كامل نسمعوا هاو هذا دخل في الحبس، هاو الاخر شدوها في الحبس، هاو هذا زعام كان في بعضنا، شدوا في بعضنا في الحبوسات وما فما حد شيء. ال réalité نتاعنا، الواقع نتاعنا ما تبدل منه حتى شيء، والى اسفل وليس الى اعلى، يعني كل شيء هابط اللوط. الاقتصاد، وضعية الدينار تلخص لي كل شيء من غير ما نقعد. ساعات يقولوا لي شبيك، يعني يجي للبلاد باش تفهم شنو اللي صاير. ما نفهم، لا، نفهم اللي صاير à partir من العملة نتاع الفلوس نتاعنا، من الدينار نتاعنا كيفاش طايح والاقتصاد هذاك المكسر، نفهم شنو اللي صاير في البلاد. ما تستحقش العملية يعني نجي نعمل قهوة معاك ودرا شنو. واضحة العمليه، واضحة على الاخر. الدينار طايح chute libre، اقتصاد بارك، شركات هاربه، لليوم مازال paiement électronique ما فما حتى شيء، لليوم مازالوا تخلف، يعني يحطوا في العباد في الحبوسات على خاطر بيتكوين ولا خاطر درا شنو. يعني تخلف، يعني بلاد متخلفه. اليوم احنا بلاد متخلفة بأتم معنى الكلمة. إذا كان نحبوا نصلحوا البلاد هذية لازم إعادة بناء من الصفر، لازم تتعاود تتبنى من أول جديد. حتى اسم البلاد لازم يتغير، تونس تتغير إلى جمهورية قرطاج. les icônes نتاعنا والتاريخ نتاعنا يعاود يتكتب، يتصلح من اول جديد، باش العباد الجدد، les générations الجدد الجايين، على الاقل ما يكبروش كيما ال génération اللي قبلهم. الناس الكل تحب تهجم البلاد والناس كلها فاده واللي تحكي معاه فاده. لا، على الاقل نزرعوا لهم الحلم القرطاجي هذاك، الفكرة هذيك نتاع راكم الارض هذه اللي ماشيين عليها واللغة هذه، اللهجة نتاعنا اللي يقولوا لها لهجه، الكلام نتاعنا هذايا، كل شيء. راكم ما كمش مقطوعين من شجره، راكم جايين من الاف السنين نتاع الحضاره، ومتاع الحضارة قوية وكانت تبني في l'Europe وفي l'Afrique وصلت حتى لامريكا وعملت وعملت وعملت، واليوم ما نعرفوا عليها حتى شيء. لازمنا نعلموهم الشخصيات هذوما الكل، لازمنا نقريو ولادنا شكون هيميلكون، شكون ماغون، شكون حنبعل. حنبعلات مش حنبعل واحد، فما برشا شخصيات اسمهم حنبعل. سوفينيس بشكوني، ايميل كيشكوني. نعلموهم ونخلقوا شخصيات جديده، يسالش، مش نقعدوا لاصقين كان في كل les fragments تاع التاريخ اللي خذيناهم من هنا وهناك. لا، لازمنا احنا نخلقوا التاريخ نتاعنا، نخلقوا، نكتبوا تاريخ جديد، نصلحوا الثقافة نتاعنا، نركزوا على الشخصيات هذه كيما عملوا الاغريق وكيما عملوا الفرنسيس وكيما عملوا الطلاين وكيما عملوا الامريكان اليوم يعملوا وكيما عملوا الناس الكل هكاك يعملوا. احنا قاعدين عندنا ارث، كنوز قاعدين راقدين فوق منهم وما ناش نعملوا في حد شيء، ما ناش نصلحوا في حد شيء، وزعام كان شادين قول لبعضنا في هوا ذي اسلامي، هوا ذي علماني، هوا ذي متحجبه، هوا ذي درا شنو، هذا قال درا شنو، هذه قال درا شنو. تخلف، تخلف بأتم معنى الكلمة. والناس الكل، بالمتحجبه، باللي مش متحجبه، باللي عامل لحيه، باللي مش عامل لحيه، الناس الكلهم تحت الصفر، لا عندهم لا فلوس، لا عندهم لا مستقبل، لا عندهم حتى شيء، في الصفر. واليوم كمل l'intelligence artificielle و les nouvelles technologies هذوما اللي داخلين يحتلوا في العالم الكل. احنا يعني البلاد هذيك وما نعرفش، يعني كارثة اللي جاي، كارثة اذا كان ما نفيقوش واذا كان ما يصيرش، ما يتمش تغيير radical وتغيير صحيح جذري في البلاد هذيك، باش نقعدوا في اسفل السافلين، ومش باش نقعدوا، باش نزيدوا نغرقوا اكثر. فماش هروب. اذا كان ما نفيقوش باش نزيدوا نغرقوا اكثر، اذا كان ما نصلحوش باش نزيدوا نطيحوا. العالم يجري، ماهوش يستنى فينا. احنا ماشيين كي الفكرون هكا دبه دبه، ونمشي ونقف نعمل سيجار وقهوة وكابيسان قال الاخر ولا شنو، والعالم الاخر يجري يجري ما يقفش. donc يا اما انت باش تجري يا اما باش تموت، فماش حل اخر. احنا حكينا على ال branding نتاع البلاد، على كرتاج، على جمهورية قرطاج. وقت اللي نحكيو على تغيير اسم تاع جمهورية قرطاج ماناش راهو نحكيو في fantaisie ونحلموا ونحكيو في كلام فارغ، معناها كيكة نتاع. نتاع كريم مختار هكا يتفلسف وحده ولا لا. لا، نحكيو على plan نتاع marketing كامل، نتاع branding، rebranding نتاع البلاد الكل، rebranding نتاع البلاد الكل. كارتاج يعرفوها في العالم الكل، الامريكان يعرفوا شكون كارتاج ويعرفوا القوة نتاع كارتاج، les Japonais، افريقيا الكل، القارة الافريقية الكل تعلم في ولادها في حنبعل ويحبوا يفكوهونا. يعني حنبعل اليوم كيما نشوفوا الفيلم هذا اللي يحكيوا عليه جديد اللي باش تعملوا نتفليكس وقاعد، حتى حنبعل يعني يحبوا يسرقوه، الشخصية هذيك يحبوا يسرقوها، وما نلومهمش، يحبوا يسرقوها. bien sûr، انت عندك يعني عندك كنز مطيش هكاك، bien sûr اللي باش تعدى يحب يهزه. انت ما يعني كيفاش يقولوها، you didn't claim it، يعني ما عملتش réclamation، ما قلتش هذا الكنز نتاعي انا. normalement حنبعل هذاك راهو عنده سامبا في وسط البلاد، راهو عنده تمثال كبير كيف في وسط البلاد، رانا نحكيو عليه اكثر، رانا عاملين عليه افلام. مش حنبعل برك، على قرطاج الكل، الحضارة والواحد الكل. ما فما حتى فيلم، ما عملنا حتى فيلم، حتى شيء ما فما. اللي عملوه عملوا شوية حاجات يفدلكوا به، حنبعل هاو لابس درا شنو، يفدلكوا، عاملين نتاع تفدليك، نتاع مقايير وكهو، معناها ما فما حتى شيء sérieux. الانجليز عملوا، الفرنسيس عملوا plusieurs bandes dessinées وخدمه، وش اسمه فلوبير كاتب على سالامبو، bon يكتب من مخه هو كيكا، ما كاتب على سالامبو، والطلاين كاتبين والامريكان كاتبين والجبابنا كاتبين والناس كل كاتبين على قرطاج. واحنا ايش قاعدين نعملوا؟ احنا يجيبوا لنا واحد، الشخصية هي بيدا يجيبوها، كل documentaire يطلع يمد وجهه يحكي لهم على روما حرقت كرتاج وعليسة وجلد الثور وتصبح على خير، ويهز فليشته كابوت ويمشي. توا هذا كلام؟ توا عام 2024، بلاد معبيه بالكفاءات ومعبيه ب les jeunes اللي يبدعوا وينجموا يصنعوا محتويات وينجموا يعملوا هذا الكل، ومرقدين الحكاية هذه لليوم 2024. مازلنا ملصقين رواحنا في الشرق وفي الغرب وفي درا شنو، واحنا مفسخين رواحنا. عيب هذا، مهزله، مهزله بأتم معنى الكلمه. انا ما نعرفش، معناها عندي كما كنت نحكي يعني 12 سنه، اليوم نحكي صباح وليل ونخمم في كرتاج. ما نقولش ما عمري ما باش نفد من قرطاج وعمري ما باش نأيس من القضية هذه. هذه قضيتي، معناها هذه قضيتي، هذه انا شكون، ما نجمش نأيس من روحي. اذا كان باش نأيس من روحي نمشي ننتحر وكهو معناها، فهمتني؟ اما هذه قضيتي، ما فماش يعني ما فماش هروب منها. هذه باش نقعدوا نحكيو عليها للاخر، يعني رمق في الحياة هذه. ولكن البلاد نتاعنا اليوم راهي معبيه بناس des zombies، ما يحبوش يخدموا حتى شيء، ما يحب يخدم حتى شيء. تجيب له القاوري ولا تجيب له سيدو الشيخ، وقتها يولي يسمعك. يحبوا البرانيه، يحب سيد الشيخ ويحب سيدي القاوري. اما انت ولد بلاد وتكتب كتاب، ليه منقله بدرا منين، ليه ليه مش بتاعه هذا، هزو درا منين. تكتب له سيناريو نتاع فيلم، ليه هذا يخدم في مخه، يحب على فلوس هذا يدري شنو. حاله مكربه، معناها حاله حليله فيكم بصراحة تامه، سامحوني في الكلمه. انا نحكي مع حتى المؤسسات الحكوميه، حاله حليله فيكم، حاله حليله ومكربه فيكم، عملتوا العار. ما نعرفش عليكم انا كيفاش شادين بلاد وانتم تخموا بالطريقة هذه، مانيش فاهم بصراحه. يعني مهزله بأتم معنى الكلمه. حكينا حتى على الاثار نتاعنا اللي في اللوفر وفي انجلترا وفي هولندا، واثارنا مطيشه في العالم الكل، مسيبه مهملة كيك. بعثنا احنا للوفر، انا كنت اول تونسي يبعث منشور رسمي للوفر ويحط فيه en CC في الايميل، ايميل رسمي للحكومة التونسيه. كلمت اللوفر وحطيتهم، علمت الحكومة التونسية يعني في نفس الايميل هذاك. الحكومة التونسية جاوبوني، تحركوشي، عملوا حاجه، ما فما حتى شيء، راقدين معناها هكاكا، معناها كيما وزارة الثقافه، كيما وزارة السياحه، كيما البلديات، كيما الناس الكل هذوما اللي شادين البلاد راقدين. انا بالنسبة لي انا نرى فيها يعني ربما ماهيش بلاد اليوم، احنا عندنا شبح نتاع بلاد، ماهيش بلاد. عندنا silhouette peut-être نتاع بلاد، عندنا brouillon نتاع بلاد، ماهيش بلاد. باش نبنيو بلاد لازمنا نقفوا مع بعضنا الناس الكل، لازمنا نبنيو، لازمنا نخدموا، لازمنا نقصوا من الكلام الفارغ ونقصوا من تتبيع الشرق والغرب ونلصقوا في رواحنا بالسيف الهذا والهذية، فهمتني؟ لازمنا تكون عندنا شخصية. باش تكون عندك بلاد لازم تكون عندك شخصية. إذا كان ما عندكش شخصية أنت وهوية واضحة المعالم ما عندكش بلاد، أنت تابع للشرق ولا للغرب ولا لغيره، فهمتني؟ لازم أول critère باش تكون عندك دولة هي الهوية نتاعك، هوية الدولة. انت اليوم جيت تقول لي الدولة نتاعي انا تابعه ما نعرفش الامة العربية مثلا، انت تابع، انت ما لا الدولة هي الامة العربية وانت مجرد ولاية من الولايات هذوك، ce qui n'est pas le cas. ماهوش الحالة هذه، ماهيش هي الواقع نتاعنا. ماناش ولاية من ولايات حتى واحد. احنا كنا قرطاج، بلاد، دولة عظيمه، اول جمهورية في تاريخ البشريه، اول دستور يتكتب في تاريخ البشر الكل، واول قوة عسكرية اللي كانت يعني مؤثرة على العالم الكل، مش نحكيو على تونس بركة ولا شمال افريقيا، كانت مؤثرة على اسبانيا، دخلت في اسبانيا، حكمت في اسبانيا، حكمت في البرتغال، حكمت في سيسيليا، حكمت في جنوب فرنسا، حكمت في العالم، يعني في المنطقة هذيك ال Méditerranée الكل حكمت فيها قرطاج، والكل لليوم ال Méditerranée، البحر المتوسط هذاك، الدول كلها فيها اثار قرطاج تحت الارض، والناس متاثرين بالثقافة هذيك لليوم. تمشي لاسبانيا تفهمني على شنو نحكي، تمشي للبرتغال تفهمني على شنو نحكي، تمشي لسيسيليا لليوم تفهمني على شنو نحكي. اما انت قاعد في يعني مسكرين عليك غاديك، ماكش تفهمني في شنو قاعد نحكي، خاطر ماكش ترى في الشيء هذايا، ولا خاطر هما عاملين لك bombardement كل يوم في الاعلام وفي الشارع وفي كل شيء، يقولوا لك اللي انت ما انت حكايتك فارغة وانت مخيبك وانت درا شنو، و c'est pas vrai. انت ما عندك، انت ماكش ناقص حتى شيء. انت كمواطن تونسي ماكش ناقصك حتى شيء، ناقصك فقط حرية الاقتصاديه، يحرروك اقتصاديا، تولي تنجم تبيع وتشري مع العالم الكل، تولي تدبر راسك، تولي تخدم، تولي تتحرك، مش حاطينك في قفص، مسكرين عليك الدينار، مسكرين عليك الاقتصاد، ومعلمينك اللي انت الكلام اللي تحكي فيه الدارجة هذه نتاعنا راهي دارجه وراهي لغة شارع، فهمتني؟ ومعلمينك اللي شو هذيك محلاها خاطر شعرها اصفر وعينيها ازرق، وانت معناها مخيبك خاطر شعرك مش اصفر وعينيك مش ازرق، سامحوني في الكلمة، فهمتني؟ معلمينك اللي انت مواطن درجه ثانية لليوم، ثقافيا وايديولوجيا مدخلينها في مخك، معلمينك حتى في الدين، معلمينك اللي انت الاسلام تاعك تعب على خاطرك ماكش سعودي ولا خاطرك ماكش ما مشيتش درا شنو، فهمت؟ في كل شيء، اي حاجة باش تغزر لها باش يحسوك اللي انت راك مواطن درجه ثانية، انت انسان فهمتني نتاع arrière-plan، وهذا الكل غلط، هذا الكل غلط، وهذا لازمنا اليوم نحاربوه فكريا، نحاربوه ثقافيا، نحاربوه يعني بالكتابات وبالافلام وبالمسرح وبالموسيقى وبهذا الكل، باش نغيروا الوعي نتاع المواطن نتاعنا. وكل انسان اللي تولد يحب يطير ويقص له جوانحه، هذاك لازمنا نحميوه من الفيروسات هذه الكل، لازم يتحمى. ودور الدولة كونها تحمي المواطنين نتاعها، مش كونها تحط فيهم في الحبوسات. انت قلت هكا يجي نطيشك في الحبس، انت خممت هكا يجي نطيشك، مش هذاك دور الدولة. دور الدولة كونها تحمي المواطنين نتاعها وتعمل système اللي تستغل الافكار وال potentiel الطاقة هذيك الكل باش تدخل بها فلوس وباش تدخل بها موارد وباش تبني بها مستقبل افضل للشعب نتاعها وللدوله نتاعها. هذا دور الدولة. دور الدولة مش بوليسيه، فهمتني، وانتخابات شكون اللي يربح ونلبس لك costume و cravate ونطلع نمد وجهي وكهو، مش هذاك دور الدولة. دور الدولة مقدس. وقت اللي نحكيو على دولة ونرجعوا احنا القرطاجيين جدد اليوم نحكيو على دور الدولة، يظل لي دور الدولة نحكيو عليه احنا مش كيما اللي نحكيو عليه هذوما الجماعة الاخرين. احنا دولة عندنا حاجة مقدسة، قرطاج حاجة مقدسة. الفكر اللي جابته قرطاج فك الوقت هذاك، نحكيو على آلاف السنين التالي، عملت دستور فيه التعددية وفيه احترام الآخر وفيه يعني التشجيع على الاستثمار وعلى جلب الثروات من الخارج، والناس كانت في العالم الكل تمشي تجيب في الفلوس وتبزنس وتاجر وكل شيء. وين احنا اليوم من هذاك الكل؟ ساعات اليوم يقولوا لي يا اخي انت شبيك راجعي تحب ترجعنا لقرطاج؟ ايش خصك نرجعوا لقرطاج؟ قرطاج هي تحت عندها 2000 سنة، احنا كان نرجعوا ل 2000 سنة هذوكم عبارة على مشينا في المستقبل مش في الماضي. الدولة الوحيدة يظل في العالم اللي كان نرجعوا للتاريخ هذاك عبارة على ماشيين في المستقبل مش في التاريخ. كثر ما تأخرنا، كثر التأخر والرجعية اللي طحنا فيها في 2000 سنة اللي فاتوا الكل، قعدنا طايحين en chute libre. اليوم نراو في شبح متاع بلاد ماهيش بلاد، نراو في ناس فادين من الوضع، شطر ولا أكثر من شطر البلاد، 70% من المواطنين يحبوا يهجوا منها. هنا ندعو حتى المحللين النفسيين باش يخموا في الظاهرة هذه من point de vue psychologique، يعني من وجهه نظر النفسية. علاش المواطن التونسي الكل تحب تخرج برا، بالصغير اللي عمره 4 5 سنين للراجل الكبير اللي عمره 70 80 سنة، كلها اغلبية يعني 70% اللي تحكي معاه يقول لك بلاد بها وعليها ونحب نخرج منها. هذا علاش؟ هذا خاطر ما همش حاسين بالانتماء، ما همش حاسين بالدولة اللي قاعدة تبني وقاعدة تعمل في حاجة يعني باش تنفعهم هما، باش تنفع الراية نتاع البلاد هذيك. ما همش حاسين بحتى شيء، ما فماش، فما détachement يسميوه détachement، يعني ما همش حاسين بالجذور نتاعهم غاديك. هذاك علاش كلها تحب تخرج، كلها تحب تخرج. اليوم نحكي مع des jeunes، يعني ولاد صغار، يعني des jeunes، يقول لي انا يعطيني نخرج نموت، حتى نموت في البحر ما يهمنيش، اعطيني نخرج برك. à ce point معناها احنا جهنم، معناها البلاد هذه جهنم ولات جهنم. apparemment هما حاسين اللي هي جهنم، اعطيه يخرج وكهو. تخيل انت مخ التونسي اليوم، الولد الصغير، اعطيه يخرج حتى يموت في البحر ما يسالش، يموت في البحر، اعطيه يخرج برك. عباره على قاعد في بنيه قاعدة تحرق لهبه بالنار وهو يحب ينقز من الشباك، واعطيه حتى يتيح يموت en chute libre ما يهموش، اعطيه يخرج برك. هذه هي الوضعية نتاعنا اليوم. donc سامحوني كان طولت. الفيلم هذا انا رديت عليه بالكتاب، الفيلم اللي يسالوني عليه الجماعة نتاع هانيبال هذايا، يعني رديت عليه بكتاب. الكتاب ان شاء الله يخرج الشهر هذا، من هنا لاخر الشهر يخرج في النسخة الالكترونية على Google Play وعلى الحكاية هذوكم. شكرا لكم الناس الكل، ومرة اخرى عامكم مبروك ان شاء الله. ان شاء الله الناس الكل يعني يرجع لها الامل اكثر في العام هذايا. ان شاء الله الناس كلها تخدم على رواحها وال vision نتاعكم تتوضح اكثر، que ce soit على المستوى الشخصي ولا المستوى يعني العملي. ان شاء الله الناس الكل تولي تدخل اكثر فلوس، الاقتصاد ان شاء الله يتصلح اكثر. ان شاء الله الدولة هذه تخدم، ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله الدولة هذه السنة يعني تتحل اكثر في مجال يعني الاقتصاد الدولي وفي الامور هذه الكل، باش نجم تستغل الشركات نتاعها والشعب نتاعها باش يولي نجم يخدم ويجلب الثروات، خاطر توا معناها مهزله اللي فيها، مهزله بأتم معنى الكلمه، فهمتني؟ وملتقانا في القريب العاجل، شكرا.